الزمالك بيبدأ أولى مبارياته في دور المجموعات أمام زيسكو على استاد القاهرة بمحمد عواد في حراسة المرمى. قدامه الونش وعبد المجيد قلبين دفاع، يمينهم عمر جابر وشمالهم فتوح. على الدايرة دونجا وشحاتة، على يمينهم بزيرة، على شمالهم أحمد شريف، وفي وسطهم ناصر ماهر تحت مهاجم وحيد سيف الجزيري. تشكيل متوازن جدا ومعقول في ظل الغيابات والإمكانيات المتاحة، وأحمد عبد الرؤوف بيثبت كل ماتش عن اللي قبله إن عنده فكرة وعنده وجهة نظر. ممكن تبقى غلط أحيانا، بس في أحيان كتير بتبقى هي الصح وهي المناسبة لوضع الزمالك الحالي. وفي كل الأحوال سواء غلط أو صح، نفعت أو ما نفعتش، فأفكاره تحترم وبشدة. بعد ما مشينا شوية جوه الماتش شفنا كذا لعبة بتتكرر، زي إن ناصر ماهر بيروح هو ناحية الشمال، وبيدخل أحمد شريف في القلب كمهاجم تاني مع الجزيري. فتوح كمان بمجرد ما الكرة تطلع من نص ملعبنا بيدخل جوه قلب الملعب، ودي ميزة مهمة جدا في فتوح، وشابوه عبد الرؤوف إنه استغلها. بعيدا عن إن فتوح كان رايق ودماغه عالية أوي الماتش ده، إلا إن فتوح في العادي لما تدخله قلب الملعب هتستفاد منه 360 درجة، عن ما يلعب ناحية الشمال بس فبتستفاد منه 180 درجة. يعني لما يبقى ثابت ناحية الشمال فبنستفاد منه إنه يعمل لك اوفرلاب مع الوينج أو يرفع لك عرضية، لكن في قلب الملعب هتضيف على كل ده تصويبات من بره ال18، ثرو باص يوديك انفراد، ترقيصة جامدة يخرج بيها 2 لعيبة من الملعب. باختصار فتوح في قلب الملعب هتستفاد منه ضعف الاستفادة، والمدرب اللي يستغل الحتة دي وياخد باله منها فلازم يحترم. زيسكو كان قافل المساحات كويس في خط ظهره، عشان كده لعبة الجزيرة المعروفة ما ظهرتش قوي. الجزيرة هيظهر لو في مساحات، أما الفرق اللي بتركن الأتوبيس قدامك فمحتاجة ستايل مهاجم تاني. ففي رأيي إن عدي كان أفيد من الجزيري في بداية الماتش. الجزيري بيتألق مثلا في ماتشات زي ماتشات الأهلي، فرقة بتهاجمك زي ما انت بتهاجمها، مش راكنة ورا وبيستقبلوا لعب. لذلك أول لعبة اتلعبت للجزيري بالطريقة المعروفة كانت في الدقيقة 24 تقريبا، بس ده ما منعش إن في لحظة تجلي تيجي للجزيري في تاني لعبة تتلعب له تقريبا يشوط الكورة ومحدش كان متوقع إنه يشوطها، ومحدش كان عايزه يشوطها، وحتى لما شاطها محدش كان متوقع إنها تدخل. كورة فيها توفيق كبير جدا ومن زاوية صعبة جدا، والوضع التشريحي ليه وهو بيشوط مش منطقي، وبيقول إن الكورة دي يا في السما يا هتخبط في حكم الراية، لكنها تلف وتعمل البند قبل ايد الحارس وتخبط في القائم وتدخل تزغرط. وللأسف فكرتني بجون إمام عاشور في الشناوي في نهائي الكاس. دونجا ما بيعرفش يركز في الملعب ماتشين على بعض، السوشيال ميديا واكلة دماغه حرفيا، عايز يثبت حاجات هو مش محتاج يثبتها. كل تركيزه ان انا دونجا المشطشط الحراق اللي كنتوا مفتقدينه في السوبر، فاتفرجوا بقى انا هعمل ايه. عملت كل الصعب يا شريف، واول ما شفت الجون ضربت لغمة. لو عايز تعمل اسم في الزمالك ركز في التفاصيل دي. نفسي الزمالك يبطل يلعب على 1-0. مش عارف هل احنا مثلا بيصعب علينا الفرق اللي قدامنا، ولا احنا بنستسهل الماتشات واللعيبة بتتدلع. ما تعمل يا عم زي الاهلي وهات التاني والتالت والرابع ودوس على وش اللي قدامك واعمل لنفسك سمعة في البطولة. معرفش ليه لعيبة الزمالك من قديم الازل فيها الخصلة دي، حتى اللي بيجي من بره بيتطبع بطبعنا. ده احنا بدأنا نضيع وقت اصلا في الماتش. بينزل عبد الله مكان شريف، وبينزل عدي وجهاد مكان الجزيري ودونجا اللي خرج مصاب، عشان جهاد يقدم مستوى منيل بستين نيلة في الوقت اللي المفروض هو يغطي فيه مكان فتوح اللي اتفقنا انه على طول ضامن للقلب. كانت اي كرة بتتقطع فهي مشروع جول لفرقة زيسكو، وجهاد ما كانش قادر يجري او حتى يدخل في التحام. عشان كده جهاد يخرج هو وناصر وينزل مكانهم شيكو بنزا وادم كايد. وتحس كده ان التبديلات بوظت الفرقة وبقى فيه ارتباك غير مبرر واتعمل علينا كذا هجمة خطر. التقييمات: عواد 7/10، عمر جابر 5/10، الونش 6/10، عبد المجيد 6/10، فتوح 8/10، دونجا 5/10، شحاتة 6/10، ناصر ماهر 4/10 عشان الأسيست بس، بزيرة 7/10، أحمد شريف 3/10، الجزيري 9/10، عبد الله 6/10، جهاد 1/10، عدي 2/10، شيكوبانزا 4/10، وأدم قايد 1/10، وأحمد عبد الرؤوف 8/10.